زمان عندنا ده الجامعة دي ما طلعوا علينا لا يا اخي. ما تنكد مهني يا راسكو، ما تنكد مهني يا اخي. انت انا عرفني انا زول راسب، عرفني راسب وعادي ما قريت، انا ما اشتغلت يا man. دقيقة دقيقة دقيقة، خليني في المهم، دي الأصلية ذات يا أخي. Hello. آه يا عسل. بهواك بهواك، شلت قلبي معاك، راجيك يا بشر راجيك، بس الخوف يكون الرجوع مالك. هيا أنا يا أخي، هيا أنا يا أخي. اسمعي دي، اسمعي دي. العيون مشتاقة شوفتك والدموع باكية منك، لو بجد الشوق بيجيبك احنا كلنا مشتهينك. حرايك شنو؟ مقسم قلبي لحبك 11 لفة، تفك بكرة من بيت. ده قلبي لكن يا أخي. فريقك تف. أمانة ما قلب. قول يا الله بتمناك في كل ثانية تبقى حلالي. يا سلام يا أخي. عندي لك موضوع. ها موضوعك شنو؟ كل يوم جايني بموضوع جديد، ها موضوعك شنو؟ كفاية طلعة تاني، كفاية لعب، نحن 7 سنين ما عملنا أي حاجة، فأنت لو عايزني بجد تعالي تقدم. يا أخي أنا ما كلمتك، اسمع كلامي، اسمع كلامي، أنا بديك كلام، بقول لك حاجة، بشتري دمعتك ب1000 طلقة وكلها فكها في نص راسك واشيلك شلوت ليهم درمان. يا أخي رس شنو يا أخي؟ كنت في زمان رس يا أخي، يا أخي رس رس يا أخي، عندك موضوع ساير شنو يا أخي؟ يا اخي كلامك ده غلط يا اسعد، ما ممكن عديل تعلق بنت الناس كده انت يا اخي. غلط منك يا اخي. يا ده اسمع كلامي يا راسكن. اها. يا اخي قال لي انا اعرسها. هي يا أخي انا ما اقدر اعرسها. انت حبيها على اي اساس؟ داير اقدمها وقت. ما ممكن، الكلام ده غلط. انت في عمر يعني وصلت على مرحلة الزواج، انت كان عندك امكانيات امشي اتقدم لها واطلبها، فيها شنو يعني؟ ما ممكن تعذب بنت الناس كده يا اخي. كويس. ما تفكر لا لا كويس، لا كويس يعني يا حبيبنا، كلامك ده غلط عديل والله. خلاص تمام، اللي يحكيني. الله يهديك، الهداية من الله، الله يهديك، لكن يا حبيبنا في حاجة منطقية وفي حاجة ما منطقية، انت كلامك ده ما منطقي اصلا، ما ممكن يا والله. انت بتقتلي تقتلي. My baby. Baby بس اعمل لي فيها شيخ واعمل لي فيها ما تغش في مشتاقين البيت والله. وما تكذب على. قول لي تفاح، قلبي ليك انا يرتاح. إيه ما تفاحة، طماطماية يا زول. اسمع كلامي يا عسل، انت اظن لك كذب عليك، اظن لك قال ليك قولي تفاحة وهي شال رد شنو؟ شال رد طماطماية. قلت لك الشغل يا الشغل انت صاحبي. ما قلت لي انا تصل اسمع، قالت لي يا اخي تقول لي لا صاحبي لا. ما قادر اسمع كلامي. ما اسمع كلامك ولا حاجة. عليك حرام وعلينا حرام ولا شنو يعني؟